منور يا اسطوره يا عالمي. حبيب الله يكرمك. مش اي حد بنعزمه هنا، خد بالك، ده قصر الكبابجي، ده مش اي حد يخشه، ده ملك. انتوا عايزين مني ايه طيب؟ اتقل بس. خد اضرب طاجن الملوخيه ده وبعدين نتكلم. يا عم ملوخية ايه، انا ورايا تمرين، لخصه. دلوقتي يا كينج زي ما انت عارف، احنا هنقابلكم ان شاء الله الماتش الجاي، تمام؟ فاحنا يعني كنا طمعانين في كرمك، يعني لو تفوت الماتش انت بتقول ايه يا ابني، انت اتجننت؟ لا اهدى كده يا كينج، انت بتكلم اسطوره زيك برضو، ده شيكا. ايه سيكا ده يعني؟ شيكا، اسمي شيكا. اهلا يا سيدي. انت قافش ليه بس كده حبيبنا؟ يا عم مش قافش. لا شكلك قافش. يا سيدي مش قافش. لا انت قافش. يا عم مش قافش، قلت لك مش قافش. يا دون يا دون، احنا بس عايزين نفوت الماتش ده عشان نصعد والجماهير تفرح. ده مش مبدئي في الحياه. مبدأ ايه يا عم؟ انت هتعمل لي فيها نيلسون مانديلا؟ انا اي بطوله بدخلها لازم اكسبها. اخش اجيب لك كاس العالم من يا نجم.